عايزة اقولك صدمة ممكن تغير تفكيرك تماما. ان ممكن اغلب المشاكل او ما كانش كل المشاكل اللي انت شايفها في الواقع بتاعك ممكن تكون اوهام. يعني انا هحكي وهدي مثال على قصة واقعية حصلت بالظبط مع الاحترام للشخصية دي والغاء جميع الاحكام عليها. هي تعتبر عميلة اتكلمت معايا وكانت في حالة انهيار، ان في شخص معين في حياتها مش مديها حريتها تماما ومسيطر على كل حاجة في حياتها، وهي واصلة لمرحلة بقى بكاء وانهيار وحزن وزعل ومش عارفة ايه. فخدنا يعني قعدنا ندردش في الكلام وبنتكلم. والمفاجأة اللي انا لقيتها، لقيت ان الشخص اللي هي يعني اغلب المواقف اللي احنا اتكلمنا فيها ان هي واخدة حريتها كاملة كاملة في كل حاجة. والموقف اللي هو عمل لها التريجر الفظيع ده والزعل والانهيار الفظيع ده ان الشخص ده اللي في حياتها ده استخدم حقه وحريته هو انه يرفض شيء. فهي ما شافتش ده، هي شافت ان هو رفض شيء ان هي مش هتقدر تعمله، فهو اتحكم في حياتها وان حريتها مقيدة وان هو مصدر القلق في حياتها وان هو ولا كده. لما ندخل بعمق لما اتكلمنا بعمق بقى، لقيت ان هي اصلا عندها احكام على الحرية. يعني هي عندها احكام على الحرية جواها هي ولما ندخل بعمق اكتر هتلاقي ان في صراع بين الطاقة الذكورية جواها والطاقة الانثوية، والطاقة الذكورية حاكمة الطاقة الانثوية وقمعها وعاملة عليها احكام فظيعة جدا. يعني هي الفكرة فين؟ بغض النظر عن المثال، الفكرة فين؟ الفكرة ان اغلب المشاكل ما هي الا ساعات بتبقى تريجرز جوانا وحاجة استفزتنا، حاجة من جوانا احنا. وهرجع واعيد واقول العلاقات وكل شيء في حياتك في الواقع ما هو الا انعكاس الى للشيء اللي جواك، وانعكاس ومراية للي جواك، بالذات العلاقات. العلاقات على فكرة يا جماعة وجدت علشان نتطور. كل واحد جذب الأرواح اللي في حياته دي علشان هي هتوصل له رسالة معينة علشان هو ياخد باله منها. كان يا وسام خلي بالك من الحتة دي، انت عندك تريجر فيها، انت عندك مشكلة فيها، وسام كذا وسام. ممكن عن طريق النصيحة وممكن عن طريق المحبة وممكن عن طريق الألم. عادي، كلها في الآخر رسائل بتوصل لنا علشان احنا نتطور. لو هي البنت دي دخلت جواها من الأول وعرفت التريجر، لما لقت نفسها استفزت كده وحصل لها تريجر والانهيار ده، ودخلت هي جواها وعرفت ليه انا مستفزه الاستفزاز الفظيع ده، مع انه ما عملش اي حاجه غير ان هو رفض. وحقه انه يرفض على فكره. جملة احفظوها كويس: الحرية والمسؤولية وجهان لعملة واحدة. أنا حريتي بتقف عند حريتك، يعني أنا حدود حريتي واقفة عند حدود حريتك أنت. هي رفضت إن هو حتى إنه يرفض، مع إنه هو من حقه إن هو يرفض لمجرد إنها حست إن الرفض ده هيأثر على حريتها. فادخلوا جواكوا اعرفوا التريجرز. اول ما تلاقي فيه تريجر حصل لك، اعرف التريجر ده حصل من ايه، ادخل بعمق جواك وكون صادق مع نفسك. هتكتشف في الاخر ان المشكلة دي مش من بره، المشكلة من جواك انت.